حبيبي عم يحاكيك ورد؟ لا صرنا فترة ما حكينا مع بعض. ليه عم تسألي؟ لأنه شام كمان لها أكثر من شهر غاطة، ما عم اسمع عنها شيء. ايه اتصلي فيها. اتصلت فيها كثير، عم تكون مشغولة، واليوم تليفونها مقفول، بدي أعرف أخبارها مع ورد. ممتازة. نعم؟ كيف عرفت؟ ورد؟ ايه ورد خبرني. على أساس ما عم تحكي معه؟ لك لا قصدي بما انه هن الاثنين غاطين فيعني بتكون امورهم رواق هيك منيحة. قلت لي اشرب قهوتك حبيبي قبل ما تبرد. اسكت يا رجل، على نكشة كنت كشفت. انت من كل عقلك عم ترجي انك ما عم تاخذ دواء؟ لك هذا سرطان، يعني لازم تشوفك عم تموت من الوجع. حتى الشقيقة ما عاد اجتني. ما بيصير، لازم تروح بالكذبة لأخير لك ورد. طب وبعدين؟ إذا خلصوا ال6 أشهر وما متت شو بدي أعمل؟ مو مشكلة، لا تاكل هم، من هون لهداك الوقت بنلاقي لك دبارة تطلع من هي اللعبة، بس أهم شيء تضل على هذا المنوال، تتوجع وتاخذ دواك، مشان هيك تحبك وتقرب منك. يخرب بيتك على الأفكار شو جهنمية. بس بشرفك كيف النتائج؟ 10 على 10.